في شركة كانت طالبة وظايف وفي 2 راحوا يقدموا على نفس الوظيفة والاتنين رايحين مع بعض. الشخص الأولاني ده دخل الinterview اترفض في الinterview، قعد يقول خلاص أنا كده فاشل، أنا كده ما بقيتش نافع في أي حاجة، وكان متضايق جدًا والحياة اسودت في وشه وخلاص وما بقاش طايق نفسه ومقتنع إن هو خلاص بقى فاشل وإن هو ما بقاش نافع في أي حاجة. الشخص التاني دخل الinterview وبرضه اترفض، بس قال لك ساعتها خلاص عادي، ده مجرد interview وأنا كده ربنا هيكرمني إن شاء الله في اللي جاي وinterview وعدّى. تفتكر ليه نفس الموقف بالضبط حصل، بس كل واحد من الاتنين كان ليه رد فعل مختلف عن الشخص التاني؟ علماء الطب النفسي بيقولوا إن كل شخص بيدي تفسير للموقف اللي بيحصل بناءً على طريقة أفكاره وبرمجته لأفكاره، بس الناس اللي بتدي رد فعل أوفر جدًا في الحاجات اللي هي الاعتيادية اليومية والحاجات اللي بتحصل بشكل يعني مستمر على طول، أو حتى في المواقف الكبيرة وبتوصّلهم إن هم يكتئبوا ويتضايقوا، ده بيكون غالبًا بسبب التشوُّه المعرفي. يعني إيه التشوُّه المعرفي؟ يعني أنت عندك غلط في التفكير، في فكرة معيّنة غلط في دماغك أو في أفكار معيّنة غلط في دماغك، لو عرفت إن أنت تصلّحها ساعتها هتلاقي الاكتئاب والقلق والتوتر وإن أنت تبقى خايف وإن أنت تبقى متضايق والكلام ده كله بدأ يقل جدًا. فاكر كام مرّة سمعنا وإحنا صغيرين لو أنت ما جبتش الدرجة النهائية في كل المواد يبقى أنت فاشل، حتى لو أنت في مادة واحدة صغيرة بس نقصت فيها ومقفّل كل المواد التانية، بس أنت فاشل لإن أنت ما قفّلتش كل المواد. فاكر كام مرّة برضه اتقال لنا وإحنا صغيرين الحاجة دي لو ما اتعملتش كويس أوي ومش هتعرف تعملها كويس أوي فما تعملهاش، خلاص أنت كده هتبقى فاشل. الشخص اللي عنده أفكار غلط أو عنده تشوُّه في التفكير زي ما علم النفس بيقول أو الطب النفسي بيقول، ده دايمًا بيدّي رَد فعل over جدًا على الأحداث اليومية العادية اللي هي بتحصل، وبالتالي بتسبب له إن هو يكتئب وإن هو يتضايق. كلنا بدون استثناء عندنا الأفكار الآلية وعندنا تشوُّه في التفكير أو أفكار غلط بنسب معيّنة، بتختلف طبعًا بحسب ثقافتنا وبحسب التجارب اللي إحنا اتعرّضنا ليها في حياتنا والexperience بتاعة حياتنا. والأفكار الغلط أو التشوُّهات اللي في التفكير دي بتبدأ تظهر في أوقات معيّنة، ولكن الحمد لله نقدر إن إحنا نعرفها ونقدر إن إحنا نتحكم فيها عشان حياتنا تبقى أهدى. الأفكار الغلط أو التشوُّهات دي ليها كذا مستوى وكذا عمق في التفكير. في حاجات مثلًا بتبقى موجودة في الطفولة، زي اللي لسه قايلينه إن أنت لو ما جبتش الدرجات النهائية في كل المواد مثلًا فأنت فاشل، أو لو أنت ما عندكش حاجة تقولها فاقعد ساكت أحسن، أو ممكن تبقى حاجات جوهرية أو حاجات أعمق شوية، زي مثلًا تقول أنا ما حدش بيحبني، أو أنا قمر. لأ ده مش غلط، ده بجد أنا قمر. الناس اللي عندها أفكار غلط أو تشوُّه في التفكير دول بيبقوا أكتر ناس العُرضة للاكتئاب، وفي أبحاث جديدة مؤخرًا اتعملت قالت إن أسباب الاكتئاب أو أكتر أسباب الاكتئاب وأكترهم شهرة هو التشوُّه في التفكير أو إن الواحد يبقى عنده فكرة غلط. والأفكار دي ممكن تبقى مترسّخة على طول جواك وموجودة جواك بس مش active، ممكن تظهر في أوقات معيّنة. زي مثلًا واحدة دخلت علاقة وهي جواها فكرة إن ما حدش بيحبها، فبتبدأ تقتنع إن هي لمّا تدخل في علاقة إن هي ترضي خطيبها أو جوزها أو أيًا كان وتعمل كل اللي عليها عشان يبدأ إن هو يحبها، فبتبدأ تيجي على نفسها وبتبدأ تضحي وبتبدأ تعمل كل اللي عليها عشان هو يحبها، وأول ما الشخص ده يبعد عنها يقوم هوب الفكرة اللي جواها يحصل لها activation وتبدأ تقول خلاص إن هي مش محبوبة عشان هي عملت اللي عليها وما لقيتش إن هي اتحبّت زي ما هي كانت عايزة أو زي ما هي متوقعة أو زي ما الأفكار اللي في دماغها صوّرت لها، فتبدأ إن هي تقتنع إن هي مش محبوبة وتبدأ تدخل في مرحلة اكتئاب على طول. طب إيه هي التشوّهات اللي في الأفكار أو إيه هي أخطاء التفكير وإزاي إن إحنا نقدر نعرفها وإزاي نقدر نعالجها؟ ده إن شاء الله اللي هنعرفه في الفيديوهات الجاية.